امين. الله يشكر السعيد ان شاء الله. شكرا. دائما الله في الملك، ادعوا له بالرحمة ان شاء الله. الله يرحمه. فاجعة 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 توجع، جاتنا على غيبة هكذاك، طفل جاي فيها عز شبابه، استداو فيه عقب الباك باه يربح ونفرحوا به. المهم قدر الله وما شاء فعل، وإنا لله وإنا إليه راجعون. شاب dynamique، يشتي الدنيا، يشتي حاجة كبيرة la jeunesse تاعنا. était sous-stressé، لازم comme tout candidat قاعد راح يعقب ال bac stressé، وجد مخلوع. البارح قال لي راني ما خدمتش مليح الرياضيات، خلعوه. عشية جاي بابا، قلت له بركة وليدي معليش، كل حاجة مكتوبها، قدوة ان شاء الله خلف كلش. Il était content، satisfait، فرح، شجعته بحسب انا كأب شجعته تقبل الامر. ايوا قدر الله سبحانه ما لحقتش، ان شاء الله راح عقب باك بجهة خلاف. C'est comme ça، هذه هي. بدرو ما انسان يعني ما قد ما نوصف لك عليه، ماشي كيما تعيش معاه، ماشي كيما تشوفه. بدرو الانسان اللي يجيبو ماشي ليه، بدرو الانسان اللي تسمع منه غير الكلمات الطيبة، بدرو اللي غير يضحك، بدرو اللي ما تسمعش منه كامل الكلام الشين. بدرو كيما نقولوا يعني فاجعة فاجعة ما قدرناش نامنوها، الواحد دوك ما قدرش يامنها. انا واحد يعني دوكاني ثانية وما بين ثانية واختها نفتح تليفون نشوف la photo تاعو، ما يعني c'est mal au cœur، يعني فقدناه للابد. ندعو ربي ان شاء الله يصبر الام تاعو اللي يعني vraiment تقاست بزاف، يعني الاب تاعو شوية وصابور يعني ومازال شاد في روحو، بالك ما قدرش يبين قدامنا، mais الام تاعو يعني ما تقدرش تشوفها حاله. ما انا يعني الانسان الاول اللي قابلتني في l'hôpital قالت لي يا عم محمد وليدي، قول لي ما ماتش، قول لي ما ماتش يا محمد وليدي، راني نوجد الفرحة. يعني الكلمة هذه اللي ما يعني مازالت راسخة، ما قدرتش ننساها ليلة complète وانا نسمع فيها، يعني ربي يصبرها vraiment، ربي يصبرها. تأسفنا بزاف على بدرو parce que درنا صدفة كبيرة بزاف، تألمت عليه بزاف، حكمني choc عليه ما قدرتش نقاوم parce que صدفة. كان ماشي جا براني ثاني، هو راه فاميلتي براني وتتأسف عليه، قعدنا بزاف. هو والله غير يضحك مع الناس، الناس قاعد تحبو، ربي يرحمو وادعوا له بالرحمة. خاوتي والله ما نقدرش نهضر parce que راح حاكمني choc عليه بزاف، والخوف والخلعه.